واش عمرك فقتي في صباح عارفه شنو خاصك ديري، ولكن غير كتقولي من بعد مازال الوقت، وكيطيح النهار كامل وانت ما درتي والو، وكيجي الليل وتبداي تجلدي راسك؟ الا وقع لك هادشي راه هاد الفيديو ليك. نسولك واحد السؤال وجاوبي عليه غير بينك وبين راسك: واش فعلا ما درتي والو ولا درتي بزاف غير ما حسبتيهمش؟ حيت بزاف المرات كنكونوا كنعيشوا، كنقاوموا، كنصبروا، ولكن ما كنحسبوش هاد الشيء انجاز، وكنبقاو غير نشوفوا شنو ما دارناش. المراة منين كتفيق راها ما كتفيقش غير براسها، كتفيق بالهموم، بالمسؤوليه، بالتفكير الزائد. كتفكري في خدمتك، في دارك، في الناس، في مستقبلك، وفي راسك اللي دايما جاي في الاخر. ومن بعد كتقولي علاش انا دايما معطله، ولكن الحقيقة راه ماشي تعطيل، راه عياء داخلي. كاين واحد الكذبة تربينا عليها ان الانجاز خاصو يكون كبير وواضح وباين للناس، ولكن ما قالولناش باللي كاين انجاز ما كيبانش. انك فقتي وانتي مقهوره وباقيه واقفه، انك ما حبستيش، انك باقي كتحاولي. خليني نقولها لك بلا دوران، المشكل ماشي انك ما قادراش، المشكل انك كتطلبي من راسك بزاف وبسرعه، كتبغي تبدلي حياتك كاملة وانتي ما عندكش حتى الطاقة تبداي نهارك. هاد الضغط بوحدو كيحبسك. كاين واحد القانون بسيط ولكن خطير في التغيير: راسك ما كيبغيش المهمات الكبيره، كيبغي غير البدايات السهله. الا قلتي غادي نخدم ساعة، راسك غادي يهرب، ولكن الا قلتي غير 5 دقائق، راسك كيقول هادي نقدر عليها، ومن بعد كتولي 10، 15، وبلا ما تحسي. راه ماشي الارادة اللي ناقصه، الطريقة هي اللي غلط. حنا كنستعملوا القسوة وحنا خاصنا اللطف. واش عمرك جلستي مع راسك وسولتها شنو تقدري دابا ديري؟ ماشي شنو خاصك، شنو تقدري. حتى الا كان جواب نقدر غير نوقف، نغسل وجهي ونجلس، راه هادي بدايه. المشكل الكبير عند بزاف النساء هو المقارنه. كتحلي التليفون، كتشوفي ناس كيخدموا، كيتطوروا، كيوصلوا، وانتي كتقولي انا فين وصلت؟ ولكن ما كتشوفيش اللحظات اللي بكاو فيها، النهارات اللي حبسوا، والمرات اللي ما داروا فيها والو. كنشوفوا غير النتيجة وكنسبوا راسنا بالبداية ديالنا. خليني نقولها لك بهاد الطريقه: الا كنتي كتمشي بشوية راه مازال ماشي، والمشي البطيء خير من الوقوف. كاين ايام خاصنا نقبلوا فيها اننا ما غاديش ننجزوا بزاف، ولكن غير غادي نحافظوا على، حتى الا كان غير تفتحي الدفتر، تكتبي سطر وتسديه، راه العقل ديالك غادي يتعلم انك ما حبستيش. وهذا الشيء مهم بزاف، حيت راسك ما كيتبدلش بالضغط، كيتبدل بالثقه. كل مرة كديري خطوة صغيرة كتقولي لراسك انا نقدر، وهذيك نقدر هي اللي كتكبر مع الوقت. دابا بغيتك ديري واحد حاجة معايا: رجعي شي هدف كنتي باغية ديريه وحبستي حيت حسيتيه كبير، قسميه في بالك حتى يولي مضحك في الصغر ديالو، ومن بعد قولي غير هادي دابا. ما بغيتكش تكوني قوية ولا خارقة ولا مثاليه، بغيتك غير تكوني صادقة مع راسك وتبداي من المكان اللي فيه دابا، ماشي من المكان اللي باغية توصل ليه. وفي الاخير، الا حسيتي براسك واقفة وما قادراش تتحركي، راه حتى الوقفة احيانا مرحله، ولكن ما تخليهاش تولي ديما. وخا نختم بهاد الجملة وخليها ديما معاك: ما خصنيش نكون محفزه، ما خصنيش نكون واجده، خصني غير نتحرك ولو بخطوة صغيره، حيت خطوة صغيرة اليوم خير من ندم كبير غدا.